علاوي ابني كبر وبصف الاول صار، وش ماخذ اول درس من طينه كلمة دار. ردني وسألني طفل ايش تعني بابا الدار؟ جاوبته تعني الوطن، عائلة وتسكن بيت، والدور الدور يعني الجار، وغرفتنا بابا وطن. اي بابا هذا وطن، بس وطن بالايجار. وحياتك يا وطن، وحياتك يا وطن، ما بقيت من باقوك ولا انا العراق نزلت صيته. معروف الحرامي يبوق غير بيوت، بس عندنا الحرامي يبوق من بيته.